اتجوزت زهرة العلا 4 مرات. جميلة السينما المصرية اللي قدرت بملامحها الهادية ونبرتها الرقيقة وموهبتها إنها تحقق نجاح كبير وملحوظ في السينما، ووقفت قدام كبار النجوم والنجمات. يا ترى فنانتنا النهاردة مين؟ حلقتنا النهاردة هتكون عن زهرة العلا اللي اتولدت في محافظة الإسكندرية في حي محرم بيك في 10 يونيو 1934، وبعد كده اتنقلت مع عيلتها للمحلة الكبرى وبعد كده للقاهرة بسبب شغل والدها. بدأت موهبة التمثيل تظهر على زهرة العلا خلال فترة دراستها في المدرسة، علشان كده دخلت معهد الفنون المسرحية وحصلت على دبلوم المعهد سنة 54، وتميزت بموهبة قوية وهادية خلتها تقف قدام كبار نجوم السينما وتشتغل مع مخرجين كبار كمان. شجعها والدها اللي كانت بتجمعه علاقة صداقة بالفنان القدير يوسف وهبي على دخول مجال التمثيل والفن، وشاركت زهرة في عدد من مسرحيات يوسف وهبي قبل ما تشق طريقها لعالم السينما والدراما التلفزيونية والإذاعية. واتجوزت زهرة العلا 4 مرات، من بينهم مرتين من قرايبها بالعيلة وانتهوا بالطلاق بسبب شغلها في الفن وطموحها ورغباتها في تقديم الكثير من الأعمال في مشوارها الفني. وبدأت علاقتها بالفنان صلاح ذو الفقار في فيلم رد قلب، وجمعتهم علاقة حب قوية اتحولت من مجرد مشهد تمثيلي في الفيلم لقصة حب حقيقية، وفعلا اتجوزوا. وقرر صلاح انه يحتفظ بجوازه من زهرة العلا في السر علشان ما يجرحش مشاعر زوجته الأولى وأولاده، لأنه ما طلقهاش وكانوا متجوزين عادي. ويوم كتب الكتاب اتأخر صلاح ذو الفقار على الميعاد وما راحش، فاضطر المأذون طبعا انه يمشي، وده بسبب انه تعرض لحادث وهو قرص تعبان ومعرفش يوصل خالص لبيت زهرة العلا إلا الساعة 2 الصبح، وكانت زعلانة جدا بسبب التأخير ده طبعا، ولكن نسيت كل حاجة بمجرد ما شافته قدامها، وشافت جرح في ايده كده ملفوف بشاش. وأصر صلاح ذو الفقار على الجواز في نفس اليوم، وبدأت رحلة انهم يدوروا على مأذون الفجر، ولقوا فعلا مأذون بعد لف كتير واتجوزوا. بس بقى الغيرة القاتلة من زهرة العلا على صلاح ذو الفقار خلت صلاح يحس بالخنق، وبدأ الحب يقل بالتدريج، خاصة بعد تصريح زهرة العلا لما قالت أنا مش زوجة، أنا عشيقة شرعية. طبعا التصريح ده زعل صلاح ذو الفقار، وانتهت الجوازة بالطلاق بعد سنة، ولكنهم فضلوا صحاب. وعيطت عليه زهرة العلا بعد وفاته. أما بقى الجوازة الرابعة والأخيرة كانت من المخرج حسن الصيف، واستمر جوازهم 45 سنة، وجابت منه بنتين هم أمل مرات أخو الفنانة إلهام شاهين ومنال اللي اتجهت للإخراج. أما بقى عن صلة القرابة بين زهرة العلا والفنان أحمد سعيد عبد الغني، فكانت الفنانة زهرة العلا هي خالة الفنان أحمد سعيد عبد الغني، واتجوز الفنان سعيد عبد الغني أخت الفنانة زهرة العلا، وأنجب منها الفنان الشاب أحمد سعيد عبد الغني. وأعتقد دي مفاجأة ما يعرفهاش كتير من الناس. وقررت زهرة العلا إنها تعتزل التمثيل في التسعينيات، والقرار ده جه بعد ما حجت وكانت رافضة دخول بنتها عالم الفن بسبب المعاناة اللي تعرضت ليه. وقالت المخرجة منال الصيفي عن والدتها الراحلة زهرة العلا في تصريحات إعلامية وصحفية إنها كانت بتحترم فنها وبتقدر الجمهور، فقررت اعتزال الفن وهي على قيد الحياة بعد تدهور صحتها وإصابتها بجلطة، ففضلت الابتعاد عن الأضواء علشان يفتكرها الجمهور على صورتها اللي متعودين عليها. وقالت كمان إن والدتها الفنانة الراحلة كانت أم وست بيت شاطرة جدا وحريصة على متابعة تفاصيل وحياة أولادها وبيتها،
على الرغم من كونها فنانة مشهورة ومشغولة معظم الوقت. وقالت كمان إنها كانت زوجة غيورة جدا على جوزها المخرج الكبير حسن الصيفي، فكانت بتتابع تفاصيل حياته وحريصة على علاقتهم كمان، وكانت بتحبه بشدة، وهو اللي خلاها تنسى كل جوازاتها اللي قبله لحد آخر أيام حياتهم مع بعض. وعانت الفنانة زهرة العلا في أيامها الأخيرة من الشلل، وتوفت في مساء يوم الأربعاء 18 ديسمبر 2013 وكان عندها 79 سنة بعد ما بعدت عن الأضواء والوسط الفني لمدة 15 سنة.